حمض الفوليك، الحماية اللي بتبدأ قبل ما القلب ينبض، قبل ما تعرفي انك حامل، قبل ما الجنين يتكون ويظهر في السونار. جسمك بيكون محتاج حماية، استعداد وجهوزية، وحمض الفوليك هو أول خطوة في الطريق الآمن. إيه هو حمض الفوليك؟ هو نوع من أنواع الفيتامينات بيشارك في تكوين الخلايا وإصلاحها وبناء الحمض النووي، لكن لما نتكلم عن الحمل دوره بيكون أكبر بكتير من مجرد تغذية. ليه مهم؟ لأنه بيمنع عيوب خطيرة في الجنين. تكوين الجهاز العصبي عند الجنين، خاصة ما يعرف بعيوب الأنبوب العصبي، نقصه بيعمل انغلاق غير كامل للحبل الشوكي، وانعدام تكوين قشرة المخ أو مشاكل في تكوين الجمجمة. الخطر ده بيظهر في أول أسابيع في الحمل، أحيانا قبل ما تعرفي إنك حامل أصلا. عشان كده الأطباء دايما بينصحوا إن المرأة تاخد حمض الفوليك قبل الحمل بشهرين أو 3، وتستمر عليه خلال الشهور الأولى. إيه الجرعة المناسبة؟ في العموم 400 مايكرو جرام يوميا. لو في حمل سابق فيه مشاكل أو عوامل وراثية، الطبيب ممكن يزود الجرعة ويوصل ل 5 مللي جرام. فين بيتواجد حمض الفوليك طبيعيا؟ في البروكلي، السبانخ، الورقيات، الحبوب المدعمة زي الشوفان وحبوب الافطار، البرتقال، الافوكادو، البقوليات زي العدس والفول. لكن حتى مع الاكل الجسم ما بياخدش الكميه الكافيه لوحده، علشان كده المكملات بتكون ضروريه. وفي النهايه حمض الفوليك مش مجرد فيتامين، ده عنصر وقائي بيحمي حلم صغير من اول لحظه. ولو الجسم جاهز والوعي حاضر، الحمل بيبدا بخطوه وطمانينه حقيقيه.